بتاخد كل حاجة مع إنها مش محتاجة، وناس بترضى بأي حاجة بعز ما هي محتاجة، في ناس بتحب تاخد كل حاجة مع إنها مش محتاجة، وناس بترضى بأي حاجة بعز ما هي محتاجة، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتندم، ويا ريتها بتدي حاجة، يا ريتها بتدي حاجة، في ناس يا ناس ويلي يابا، ويلي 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 يابا، لا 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 ياللي بتقولوا الزمن ده خد وهات، ده انتوا خليتوا الزمن ده كله هات، ياللي بتقولوا الزمن ده خد وهات، ده انتوا خليتوا الزمن ده كله هات، اللي عايز حاجة منه بتلاقيه إنسان ملاك، وأما ياخد دم قلبك بتلاقي بركان هلاك، اللي عايز حاجة منك بتلاقي إنسان ملاك، وأما ياخد دم قلبك بتلاقي بركان هلاك، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتندم، ويا ريتها بتدي حاجة، يا ريتها بتدي حاجة، في ناس كل حاجة مع إنها مش محتاجة، وناس بترضى بأي حاجة في عز ما هي محتاجة، في ناس بتحب تاخد كل حاجة مع إنها مش محتاجة، وناس بترضى بأي حاجة فعز ما هي محتاجة، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتنسى، وناس تاخد وتنسى، وناس تدي وتندم، ويا ريتها بتدي حاجة، يا ريتها بتدي حاجة، ناس